السلام عليكم، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بألف خير وعلى خير. فيديو ديال اليوم هو كوكيز بالشوكولا. صراحه كيطيب 15 دقيقه ودغيا كيطيب في ساعه. كنتمنى تجربوا ان شاء الله يعجب وليداتكم. فرجه ممتعه. نبداو على بركه الله. عندي هنايا 60 غرام ديال الزبده، عندي هنا واحد البيضه، خبزه ديال الملح، عندي هنايا السكر سنيده 65 غرام، فعندي هنا 70 غرام ديال الدقيق، عندي هنا 100 غرام ديال الشوكولا، 15 غرام ديال الكاكاو، واحد خميره، والسكر البني عندي فيه 50 غرام ديال السكر البني. ونبداو على بركه الله. كنحيدو هادو، كنهزو واحد السلاديه كنديرو فيه النواشي، كنديرو السكر والدقيق والسكر البني وبودر كاكاو. صراحه هاد الكوكيز كيجي زوين بزاف، كنتمنى تجربوه ان شاء الله. وراه فيه قبصه الملح حتى هي ضروريه. ونضيفو خميره راه ما عنديش نديروها البنات كلها، نديرو تقريبا نص معلقه، ربع معلقه ديال معلقه صغيره ديال الخميره، حيت راه ضايع كتفرقوها البنات. مشتو قياس قليل، ربع معلقه صغيره ديال الخميره الحلوه. صافي كنخلطوا النواشي وكنحطهم على جنب. ثم كنهز واحد سلاديه اخر كنضيفوا فيه الشوكولا مع الزبده. صراحه خص يكون ديال النوع ديال الشوكولا يكون زوين. انا كنستعمل دائما الشوكولا ديال الديسير، هو زوين، شوكولا نوار ديال نيسلي، صراحه كيعجبني. ثم كنضيفو عليها 60 غرام ديال الزبده وندخلها للميكرووند حتى يذوب وصافي. وفي هاد الاثناء زيت هاد البول الاخر كنضيفو فيه واحد البيضه، وكنضيفو عليه السكر كما قلت لكم البنات. السكر 65 غرام السكر، وكنضيفو عليه 50 غرام ديال السكر البني، ومن تما كنضربو كلشي مزيان تيندمج لينا حتى ما يبقاش يبان السكر. وصافي كما شفتوا هكا كيكون في ضربناه مزيان. وها الشوكولا صافي كما شفتوا هو الشوكولا داب، غادي نخلطوه مزيان مع الزبده تيندمج لينا مزيان كما كتشوفوا البنات. المهم غير خاص يكون شوكولا نوع ديال الشوكولا يكون نوع زوين، ماشي داك كاين، حيت كاين بعض الشوكولا رخيص ولكن هو غير سكر كدوبي، ما كيكونش داك النوع زوين. شتوها فين دوبنتو مع الزبده، فين حركته مزيان هكا كيكون شو كيعطي واحد اللمعان مع الزبده. وصافي وكنضيفو على البيض والسكر اللي طربنا مزيان من الاول. صافي وكنضيفو عليه الشوكولاط ومن بعد كنحركوه. وصافي كنضربوه مزيان بطراب كهربائي تيندمج لينا الشوكولاط مع الخليط ديال البيض والسكر. خصوصا هذا كيحتاج نيت ضرب كهربائي باش يتخلط لكم مزيان، اولا ضرب يدوي اللي حبيتو. المهم غير خصو يتخلط مزيان وصافي. وفي خلطنا كنضيفوا عليه الدقيق، النواشي اللي خلطنا بيلا مع الدقيق والخميره وشويه الملحه وبودر الكاكاو. صافي كنخلطوا كلشي مزيان كما كتشوفوا.
غتجي لكم العجينه شويه تجمعات دغيا، ولكن ما تخافوش على غير يكون كما قلت لكم من الاول يكون الشوكولاط نوع جيد والدقيق يكون نوع جيد والكاكاو كذلك وصافي. ومن ثم كتضربوه مزيان. شتو هما البنات، شتو دغيا كيتجمع. هو فين حيت الطراب شتو كيجا غير كتخليو شويه غير في ديك الدقيقه اللي فاش حيت الطراب وخليته جرى تجمع. صافي كنجيبو واحد اللاطه كنديرو فيها قاعد كما شفتوا، كنهزو كنبقاو نبداو. هنا انا البنات استعملت 2 معالق. يمكن لكم تستعملوا ديك المعلقه ديال لاكلاص، راه كتجي ساهله هي فيسها. انا في هذيك الناعيه فين جيت نصيب كنقلب عليها ما تلقى فين حطيتها وصافي كنت نديرها بالعشقه هكا بجويشقات حتى هكا كيجي زوين صراحه. حيت واخا كتشوفوها انا حاطها عشوائيا، ولكن كتدخل الفران وكطيب كتفرقع كتقاد كتعطيها داك الدوره ديالها ديال كوكيز، ما كتبقاش خارجه في الجناب. وصافي كنستعملو هكا تنكملو. وصافي كتكملوهم كاملين كتدخلوهم الفران على درجه 175 درجه وتقريبا 10 دقائق صافي ودغيا كيطيبوا. وصافي هو شكل النهايه هكا كيجيو البنات صراحه كيجيو زوينين بزاف وكنتمنى يعجبوكم ان شاء الله. راه فيسا كيطيبوا ما كيشدوش حتى اليد، راه 15 دقيقه ودغيا كتصيبي حتى اللي هاد عندك دير في لف. المهم كنتيش معوله عليهم راه غادي تصايبهم دغيا صراحه كيجيو بنان بزاف كما شفتوها، وكنتمنى تجربوهم ان شاء الله. في امان الله.